إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى فالتقوى تدفع السوء والبلوى وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء. أيها المؤمنون، ها أنتم أدركتم أيام العشر المباركة أعظم أيام الدنيا، فهنيئا لمن اغتنمها بجمع الحسنات وتكفير السيئات ورفع الدرجات. قال ابن تيمية رحمه الله: واستيعاب عشر ذي الحجة بالعبادة ليلا ونهارا أفضل من جهاد لم يذهب فيه نفسه وماله. وأقسم الله بهذه الأيام لشرفها، قال تعالى: والفجر وليال عشر. قال ابن كثير رحمه الله: المراد بها عشر ذي الحجة. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله. وأعظم أيام العشر يوم عرفة. قال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ يقول ابن عبد البر رحمه الله: وهذا يدل على أنهم مغفور لهم، لأنه لا يباهي بأهل الخطايا إلا بعد التوبة والغفران. وقال ابن رجب رحمه الله: يوم عرفة هو يوم العتق من النار، فيعتق الله من النار من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من المسلمين، فلذلك صار اليوم الذي يليه عيدا لجميع المسلمين لاشتراكهم في العتق والمغفرة يوم عرفة. وأقسم الله بيوم عرفة: والعديم لا يقسم إلا بعديم. قال جل وعلا: وشاهد ومشهود. يقول صلى الله عليه وسلم: اليوم المشهود يوم عرفة. وقال عز وجل: والشفع والوتر. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: الشفع يوم الأضحى والوتر يوم عرفة. وحتى نغتنم يوم عرفة إليكم عددا من الوصايا. الوصية الأولى: التفرغ للعبادة وتعجيل مشاغل الدنيا، فإن استطعت أن تخلو بنفسك يوم عرفة فافعل، فهو يوم واحد في السنة ولا تدري هل ستبقى إلى العام القابل أم أنه سيبقى بعدك. قال النووي رحمه الله: هذا اليوم أفضل أيام السنة للدعاء، فينبغي أن يستفرغ الإنسان وسعه في الذكر وقراءة القرآن، وأن يدعو بأنواع الأدعية والأذكار، وليحذر من التقصير في ذلك كله، فإن هذا اليوم لا يمكن تداركه. الوصية الثانية: صيام هذا اليوم لغير الحاج. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. قال ابن عثيمين رحمه الله: من صام يوم عرفة وعليه قضاء من رمضان فصيامه صحيح، لكن لو نوى أن يصوم هذا اليوم من قضاء رمضان حصل له الأجران: أجر يوم عرفة مع أجر القضاء. الوصية الثالثة: التكبير. ويبدأ التكبير المقيد الذي يكون بعد الصلوات من فجر يوم عرفة إلى آخر أيام التشريق. وأما التكبير المطلق الذي يكون في كل وقت فلا يزال مشروعا من أول الشهر. الوصية الرابعة: الإكثار من الذكر والدعاء، لقوله صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. قال العلماء: خير الدعاء يعني أكثر الذكر بركة، وأعظمه ثوابا، وأقربه إجابة. وفي الحديث دليل على أن الدعاء يوم عرفة مجاب كله في الأغلب،
فجهزوا أمنياتكم ورتبوا طلباتكم واحشدوا حوائجكم فإن سهام يوم عرفة صائبة ودعواته مستجابة. يقول بعض الصالحين: والله ما دعوت دعوة يوم عرفة وما دار علي الحول إلا رأيتها مثل فلق الصبح. ويوم عرفة تذكير بأعظم نعمة، إنها نعمة الإسلام الذي رضيه الله للأنام. جاء رجل من اليهود إلى عمر رضي الله عنه فقال: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا نزلت معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: وأي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر رضي الله عنه: إني لأعلم اليوم الذي نزلت فيه والمكان الذي نزلت فيه. نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفات في يوم جمعة. يقول ابن القيم رحمه الله: تأمل إضافة الدين إليهم إذ هم القائمون به المقيمون له. وكان بعض السلف يقول: يا له من دين لو أن له رجالا. والأضحية في يوم العيد شعيرة عظيمة وسنة مؤكدة وتجزي عن الرجل وأهل بيته. وقد ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر. قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. قال السعدي رحمه الله: هذا حث وترغيب على الإخلاص في النحر وأن يكون القصد وجه الله وحده لا فخرا ولا رياء ولا عادة. وهكذا سائر العبادات إن لم يقترن بها الإخلاص وتقوى الله عز وجل كانت كالقشور الذي لا لب فيه والجسد الذي لا روح فيه. واختاروا أضاحيكم وطيبوا بها نفسا، وكلما كانت الأضحية أغلى وأكمل فهي أحب إلى الله تعالى. قال شيخ الإسلام رحمه الله: والأجر في الأضحية على قدر القيمة مطلقا. والسنة أن يضحي المسلم في بلده الذي يعيش فيه وأن يذبحها بيده ويأكل منها ويهدي ويتصدق. قال تعالى: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وآخر هذه العشر المباركة هو عيد الأضحى. قال صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر. يقول ابن تيمية رحمه الله: يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع ويوم النحر أفضل أيام العام. وقال ابن القيم رحمه الله: خير الأيام عند الله يوم النحر وهو يوم الحج الأكبر. وعيد الأضحى من أخص ما تميز به المسلمون عن غيرهم. قال صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. والأعياد في الإسلام شعيرة لا تقبل الزيادة، وهي أعياد شكر وذكر. قال عز وجل: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله. وأما أعياد المشركين فهي غفلة وعصيان لا تليق بأهل الإيمان. وقد كان لأهل الجاهلية يومان في السنة يلعبون فيهما، فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة قال: قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى. ويسن الإمساك عن الأكل حتى يصلي العيد ليأكل من أضحيته، ويشرع التجمل في عيد الأضحى والخروج ماشيا إن أمكن، والإكثار من التكبير حتى يحضر الإمام. ويسن أن يذهب للعيد من طريق ويرجع من طريق آخر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أيام التشريق هي الأيام الثلاثة بعد عيد الأضحى. قال صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. قال ابن رجب رحمه الله: أيام التشريق تجتمع فيها للمؤمنين نعيم أبدانهم بالأكل والشرب
ونعيم قلوبهم بالذكر والشكر وبذلك تتم النعم فاغتنموا مواسم الخيرات عباد الله واستكثروا من البركات وسارعوا إلى مغفرة من ربكم واقتدوا بسنة نبيكم وأحسنوا في عملكم لتنالوا رحمة ربكم ودوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهم للبر والتقوى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون